صباح الخير عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناه وريسات، القناه تاعكم خوتي المعروفه. هاد القناه هذه توجور اللي نذكركم باللي هذه القناه الثانيه احتياطيه، القناه تاعنا الاولى راكم تعرفوها كامل. هاد القناه هذه اللي كريناها بعد ما وقع الاشكال تاع البي اوت كيو والاشكال تاعهم. رايح الان نهضروا على واحد الجهاز اللي تعرفوه كامل وهضرت عليه بامال دي فوا في القناه الاولى، ولكن خوتي رايح نهضر لكم على هذا الجهاز هذا ايكونفوك برو. كما قلت لكم برو. نهضر لكم عليه، نوريكم كيفاش ديروا التحديث، كيفاش تربطوه بالواي فاي، كيفاش ديروا ملف القنوات. نهضر لكم كيفاش تاكتيفيو سورتو اب تي في اللي يجي معاه، اللي فيه كما تعرفوا فيه 2 رايح باذن الله نبداو على بركه الله. ما نقدروش نديروا له تحديث كي يكون جديد نجبدوه من الكامل، ما نقدروش نديروا له بالنات ابجريد، نديروا له باليو اس بي. الرابط تاع الملف هذا تاع الميزاجور تاع 20 اكتوبر راح تحسبوها اسفل الفيديو، تحملوها وديروها في الجهاز تاعكم. فوالا كيما راكم تشوفوا هذا هو السيستم. هذا فيه 4 ايطاب: ليكتور داتا، افاسيت فلاش، ميزاجور فلاش، وديماري لو سيستم. خوتي ننصحكم ونعاود ننصحكم باللي خوتي الفو با توشي حتى يكمل لي 4 ايطاب تاعه. هذا هو، ما تخربوه في اي حاجه حتى يكمل لي زيطاب بربعه ديالو. من بعد ان شاء الله راح نديرو ملف القنوات. هذا هو الجهاز تاعنا. نشوفوا سورتو تكتيفي هذا الجهاز هذا اللي راهو نورمالمون فيه 2 جوجل اللي راهو مارش تري بيان اون فرونس. خوتي شحال من واحد سقساني قال لي على جهاز اوركا والجوجل راهو مارش جوسكا ماتنو لحد الساعه 6 ديسمبر 2018 راهو مارش اون تيريتوار اوروبي، يعني بدون حظر ولا شيء. لكن لي سيرفر باساتيت هما اللي راه كان فيهم اشكال، هما اللي كان واقع فيهم اشكال، سواء في الكينغ سواء في الاوركا هو اللي كان واقع فيهم اشكال. ولكن هاد لو سيرفر هذا راهو بيان يمارش في التيريتوار اوروبيان، سيرفر جوجل اي تي في. تقريبا كاع لي سيرفر اي تي في راهم مارش في اوروبا. فوالا اوتوماتيكمون كيما راكم تشوفوا يطلعوا لنا قنوات السعوديه كي ديروا التحديث الاخير طلع لكم في البودرسات بلا ما نجربهم. جو سوي سيور ساتان بلي راهم مارش، حتى ما راحش نجربهم باش ما نوقعوش في الاشكال اللي وقع لنا في القناه الاولى. هذا هو الان خوتي كما راكم تشوفوا راهي حنا نديرو ملف القنوات اللي سباوت كيو ايكون، وان شاء الله راح نعدلوا بعض لي فريكونس اللي راهم مشاو لنا كيما الدازن 1 و 2 بدلوا لي فريكونس. نزيدو ار ام سي سبور، راح نشوفوا ميم سيرفر فانيلا ديالو واش الحاله تاعو. ولكن راح نبدا الان كيفاش نكونيكتيو الواي فاي. فوالا عاود انا خوتي على اللي راه الضجيج اللي راه كاين نتورك ميني نتورك راهو باللان. خوتي اللي بغى يخدم بالكابل داك صوالحو. فوالا الله يطلع لكم الواي فاي ديالكم، تكليكيو هنا باسورد اللي راه داير الباسورد، اللي ما راه داير الباسورد يدير ديريكتومون لينك. انا هذا هو لو مود باس تاعنا، لي بوطون روج باش نديرو لا نوفيل باج اللي فيها بعد نديرو لو بوطون بلو بور كونفيرمي، من بعد هنا نديرو اوتو لينك، هنا نديرو لينك باش يتكونيكتا. هذا هو السيستم تاع فوالا نورمالمون راح يدير. فوالا كيما راكم تشوفوا ايرور في المود باس يعني ما يتكونيكتاش، ولا كان واش يصرا. حنا واش نديرو نسوبريميو بلو بوطون جون، نكتبو هنا اش 4 5 6 اش ماجيسكول وكونفيرمي بلو بوطون بلو ونديرو لينك اوتوماتيكمون. هنا راه يكتب لنا كونيكسيون افيك سوكسي. ومام هاد الكادنا هادي كيما راكم تشوفوها
تتغير تولي يعني راهو كونيكت. هذا هو نديرو 899 باش تاكتيفا لي نابل. نديرو منيو نتورك، من بعد ندخلو الابي بي اس باش نشوفو لي زابليكاسيون اي تي في و لي زابليكاسيون انترنت اللي فيه. كما راكم تشوفوا هادو هما لي زابليكاسيون اللي نقدروا نتفرجوا بهم. خوتي بور اكتيفي نيمبورط كال ابليكاسيون، هاد الجهاز هذا يجي فيه جوجل لايف بوندون 2 ans، فيه حتى باغ اكزومبل كنت اكتيفي اليوم يعطيك حتى 6 ديسمبر 2020. هذا هو البوب، تقدروا تشريو له لو كود حتى هو. الا ما عجبكمش جوجل الكاتيجوري تاع لي شان تاعو تقدروا ولا الكاليتي تاع الايماج تاعو زيدو ايب اش دي ولا الفولكا ولا هاد لي كود هادو كامل موجودين عندنا خوتي. مرحبا بكم اللي يبغي يرينوفلي ولا يشري كاش كود ولا رانا هنايا. اتصلوا بنا غير في الفيسبوك ولا في الواتساب ولا بارفيكس ونوريكم لا ميثود دو بايمون ولا كما تبغي خوتي. هذا هو لي زابليكاسيون. رايح نشوفوا الان كومون اكتيفي لو جوجل لايف. كما راكم تشوفوا هنا لو بوطون روج، هاي هنايا البوطون روج تعصروا عليها ورايح يعطيكم ما يعطيكمش لا دات. كما راكم تشوفوا نتوما تكليكيو لو بوطون كونيكتي بالفار يتكونيكطاو يعطيكم لا دات مباشره. باش تدخلوا مباشره للايب تي في تعصروا لو بوطون هنايا، هذه ايب كما راكم تشوفوا تعصروا عليها يدخلكم مباشره للايب تي في. كما راكم تشوفوا هنايا الفوق يعطينا حتى 6 ديسمبر 2020 اللي هي حتى 6 ديسمبر 2020. هذا هو لو سيستم. كومون اكتيفي لو جوجل لايف. المهم راح نشوفوا كسموه الفي او دي كومون لو اكتيفي و اسكو باسكو راه كاين بروبليم تاع في او دي في جوجل سوا في لي نوفال كود ولا في لي زونسيان كود ما راش يعطينا لو في او دي سورتو في هذا. رايح نجربوه ونشوفوا اسكو راهو من عندنا البروبليم ولا. فوالا راه يطول خوتي. كما تعرفوا سي سولون لا كونيكسيون، كتكون لا كونيكسيون زعما بيان. سي بور سا خوتي ما ننصحش هنا اللي عايشين في لاجيري دي فوا ما ننصحهمش بالاي تي في، لانه دي فوا نخلصوا 4 ميغا ولكن ما توصلناش حتى 0.25 ميغا. هذا هو الاشكال. لو كان حنا عندنا بون كونيكسيون نتهناو. فوالا لي كاتيجوري تاع لي شان تاعو فيه لي شان مغربان لي توني، فيه لي كنديان فرانش، فيه لي ارابيك، فيه بزاف حقيقه، فيه بزاف لي كاتيجوري اللي تقدروا تفرجوهم واللي تحوسوا عليهم خوتي. هذا هو ماذا بينا تستفادوا من هذا هو من حوالي 80. الان خوتي راح نوريكم كيفاش الساتيليت كيفاش. هذا هو راح نشوفوا الفي او دي باش ما نطولش عليكم. الفي او دي هذا هو نشوفوا اسكو كما راكم تشوفوا توجور تقول الحاله هاد اسكو من عندهم ولا ما كونيكسيون. نورمالمون الفي او دي ما راهوش شويه ديفيسيل هاد الايامات، ما عرفتش يبغي يدخل. خوتي الجوجل لايف مارش كما قلت لكم، بالك ما يتمشاش ولكن يتمشى خوتي. سما سي جوست اكتيفاسيون تاع الجوجل لايف. حتى هو نبدلوا له لو كود اللي يجي دوريجين معاه. حنا واش نديرو بور لاكتيفي الفو جوست تكليكي وتكتبوا 16 فوا 1 الفوق باش يقلع. 16 فوا 1 يعني 16 مره واحد 16 فوا كما درت انايا. ونورمالمون يقلع لكم، صبروا عليه برك كيلكو سكوند ويقلع. فيه 3 كاتيجوري تاع لي شان، فيه لي شان عرب انجليش وفرنش. يقلع لكم نورمالمون مباشره. تسمى سي جوست كيلكو دون دو كونيكسيون. فوالا كيما راكم تشوفوا الفي او دي تاعنا جوجل، في او دي جوجل راهو مارش راهو بيان، ولكن كونيكسيون شويه ثقيله. هذا ما كان خوتي. يعني هذا الفيديو وريناكم كيفاش ديروا تحديث، كيفاش ديروا ملف القنوات، كيفاش اكتيفيو لو جوجل لايف، كيفاش اكتيفيو
جوجل لايف، كيفاش اكتيفيو الفي او دي. راح الان نوريكم كيفاش مام ان شاء الله رايح نوريكم كيفاش هذا هما تقريبا. كاين في ابليكاسيون قران وداع، هذا هو اللي نحتاجوه بزاف. لو سيرفر ديالو هذا هو. رايح الان نوريكم كيفاش اكتيفيوه. فانيلا بريميوم. فانيلا بريميوم تكليكيو عليه هنايا كونيكت بلو بوطون فير. هذا هو فيه حتى هو 2731 جور. هذا هو سيرفر. هذا هو. رايح الان بلاصيو السينيال ونشوفوا القنوات اللي فتحهم خوتي. لو سيرفر خوتي فانيلا بريميوم. الو قنوات تقريبا فرنسية كامل مفتوحة. شوفوا لا مانيش نقعد فيها بزاف باش ما نوقعوش في مشاكل. على الماكس حتى هي راه مفتوحة. راح نضيفو الار ام سي سبور، راح نضيفو الاليفن سبور، ونشوفو الاليفن سبور هنا، نشوفو الدازن، ونشوفو الار ام سي. كيما راكم تشوفو راهم مارش هنايا قنوات تقريبا كامل رياضية في استرا 19.2 شرق. رايح الان نوريكم كيفاش تضيفوا قنوات. كيفاش تضيفوا قنوات خوتي. انستالاسيون، ترانسبوندر ليست، تمشيو تدوروا على الفريكونس اللي راكم باغي تضيفوها، اللي باغ اكزومبل تي اف 1 بين سبور 1 و 2. الان اللي بدلت كاين الار ام سي سبور الفريكونس تاعها 11817 11934. هذا يجب التعديل تاعه 29700. اوتوماتيكمون راح يطلع السينيال فيه. عندكم 12046، عندكم 402. هادو هما قنوات تاع الار ام سي سبور والبين سبور 1 والتي اف 1. ونديرو بلو بوطون بلو بور شوازي لو مود سكان. سكاني اللي راهم مسيليكسيوني. فوالا راه يطلع لي قنوات. فوالا كاين دازن، كاين دازن اخوة تاعنا نورمالمون. ما كذبنيش. التردد خوتي هو نورمالمون نديرو اد 11171 20000 هوريزونتال. نشوفو اسكو فيه سينيال ولا لا. فوالا فيه سينيال. والتردد الثاني 11798 نورمالمون راهو هنا تا هو هوريزونتال. سيليكسيونيو هادو زوج ونديرو لو بلو بور سكان. فوالا هذا هو الدازن 1 و 2. القنوات هادو حقيقة زعما ناقلين تقريبا مختلف. هلا الان راح نوريكم كيفاش نرتبوهم، كيفاش نضيفوهم في الترتيب تاعهم. باغ اكزومبل دازن هادو هما. نديرو موف بالجون اللي رانا باغي نديرو لهم موف، نمشيو لهم بالجون. فوالا من بعد نسوبريميو ولا مراهمش. فوالا هادو هما
هنا تقريبا. كاين بعض القنوات ما دخلوش RMC 3 RMC 4 دوك ندخلوهم. هذا هو لو برينسيپ خوتي، منبقاش نديطايو بزاف باش منطولوش الفيديو نجيبو به نهار ولا يومين، ولكن هذا هو البرينسيپ. من بعد نعصرو على لو بوطون اوديو، راهي اوديو في لا كوموند باش نديبلاسيو اللي رانا مسيليكسيونينهم وندير لهم موف. ها هو سي بون. نمشيو نديرو عاوده موف لتيغ، نرجعوها وين كانوا بلاصه الفرا. فوالا بلاصه الفرا وين راهي الفوق مع فوالا هذه هي. نديرو اوديو تاني باش نديرو لوبيراسيون اللي رانا باغيينها. شوفو هادي واش راهي مارش ولا لا. نورمالمون هادي هي اللي راها مارش، هادي لا. نديرو هاد ديليت بالخضرا، نديرو 4-0. نمشيو نطلعو اللي دخلناهم هذوك القنوات اللي ماشي ملاح بالفار توجور بالفار. كاينه واحد اخرى خوتي اللي ننصحكم كي تدخلوا هاد لي فريكونس خذوا حذركم منها. كاين هادو هما القنوات اللي ماشي ملاح في الساتيليت، سما باش ايفيتيوهم كاريمون. هذا هو. ونديرو اوديو بور ديليت اول، ديليت سيليكسيون شانل. نديرو سيليكسيون شانل، نديرهم سيليكسيوني يوتيوب. هذا هو خوتي الفيديو تاعنا لنهار اليوم في قناة هواري الصاد. ما عليكم غير تابونيو معنا باش يكون كل جديد باذن الله، وانتم تشجعوا هذه القناة باذن الله. هذا هو خوتي. السلام عليكم الى فيديو لاحق باذن الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.